السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنجي نشوفوا فيه هذه العملية ديال النعجة اللي خرجت لها الرحم ولا اللي خرج لها الولادة ولا ال prolapsus ولا كل المسميات ديالها. من بعد تيكون واحد الولادة صعيبة، كتكون من بعد ما دارت النعجة واحد الولادة صعيبة كتقلب ليها الوالدة وكتخرج. ديما نتوما تخيلوا الوالدة راه على شكل تقشيرة، فمني كتجبدها بالعكس فراك كتجبد تتقلبها، فهمتي، كتخرج مقلوبة. فاول حاجة خصكم ديروا ما تخافوا ما والو، تكالماو، هبطوا النعجه ديالكم، غسلوا هذيك مزيان بشي محلول مطهر، اما chlorure sodium ولا البيتادين. نقيوها، حاولوا تنقيوها مزيان وتنقيو دوك les cotylédons، نقيو هذا مزيان باش ان شاء الله النعجه تولي تولد من بعد. فالعملية راها ساهله، ما خصها غير شي شوية ديال الزعامه. ومن بعد تحاولوا تهزوا ليها رجليها الفوق كما كتشوفوا في العملية، وتدخلوها بالعكس غير بشوية، دخلوا الجناب، دخلوا هذا بالعكس. بغيت نوريكم الطريقة الفيديو مزيان، ولكن هادشي ديال الدم ما تيتقبلش في هادشي ديال les réseaux sociaux، فحاولت نغطيه. الا داز ديال الفيديو راني مصايبو هكا، ما عرفتش واش غيدوز ولا ما غاديش يدوز. بعد ما دخلناها فراه كندخلو يدينا حتى هي باش نقادو الكرون ديال الوالدة في بلاصتهم باش ما توليش تخرج وتكالما لنا النعجه مزيان وتشد بلاصتها الوالدة كما كتشوفوا في الفيديو. من بعد راه غادي نديرو لها واحد التخيطه صغيرة، غادي نسدو لها شي شوية الرحم ديالها باش ما تخرجش، وغادي نديرو لها الحقنة ديال مضاد حيوي اللي يحيد les inflammations، اللي يحيد les infections، يحيد التعفنات. وغادي نديرو لها الحقن ديال شي multivitamine ولا نعلقوا لها السيروم، حيتاش راه النعجه كتعاني شي شوية بحال ما هكا. وغادي ندقوا ليها واحد l'injection ديال Calmagine antispasmodique باش مضاد التشنجات، باش ما تبقاش تزحم، باش ما تخرجش داكشي. كما كتشوفوا هنا تنوجدوا الابره والخيط باش نخيطوا لها واحد الغريزة صغيرة ساهله ماهله. كما درتو لها ماشي مشكل، واخا ما يكونش عندكم هاد الابره spéciale ولا شي حاجة، يكون عندكم شي خيط نقي هذا تخيطوا له هذا. هذيك البلايصه راه عندها رطبه شي شوية، ما تتسيرش بالدم مزيانه، ف يمكن لكم ديروا هاد العملية بحال ما هكا كما كتشوفوا. المهم زربت الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل وممل. وفي الاخير ديال الفيديو ها نتوما انا خليت لكم هاد البلاصة باش تشوفوا كيفاش تنغرزو باش ما تقطعش اللحم. تنضربو من هنايا وتنضربو جوج ضربات في الجهة باش ما كتشرمش ليها الرحم ديالها. كنخيط داكشي مزيان. من بعد رحنا من بعد ما درنا les injections كنرشوها بشي antiseptique باش نلقاش نجمعوا عليها الدبان وداكشي. وفي الاخير راه النعجه ديالنا راها ولات مزيانه كما غتشوفوها في اخر الفيديو. دابا راه شي 4 ايام اللي درنا العملية، راه ولات كتاكل مزيان وكترضع مزيان. ما تنساوش الناس اللي كيهمهم هاد التقنيات وكيهمهم هادشي يشتركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس باش يوصلهم ديما الجديد، سواء في تيك توك، سواء في فيسبوك، سواء في الانستغرام، وسواء في اليوتيوب. فهاد القناة غادي تحاول تقدم لكم دائما المعلومات اللي كتحتاجوها. وما تنساوش تخليو لي تعليق على اي تساؤل عندكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نخليكم مع تتمة الفيديو. كون درتو حمزة داك اللي كيديروا في ليفو، عند ليفو داك الخيط ديال الدبان. شنو كيديروا؟ الخيط ديال الدبان كيديروا واحد الخيط في الكوري كديروا كيعمر في البلاصة هنا، هنا كيعمر في البلاصة دغيا. ما خصهاش. هنا خص النقاء بعدا نقيو. لا لا ماشي، انا راه واقيلا كاينه مازال لنا شي injection، انا نشوفها بعدا. نعم ما بقاش عندنا ديك التالية، بقى درنا ديك النعجه اللي كانت جبتي لي. اجي نشربوا هادو اللي فيهم الزيارة.